بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في la chaîne تاعنا La Cuisine Facile. اليوم ان شاء الله البنات راح ندير معاكم un gâteau يجي vraiment بنين، la pâte تاعو هايلة والحشو تاعو كيف كيف. بنت لي مالفين تشوفوه اللي عيطوا له الحلزون، راح نديروه اليوم في ال moule هذا تاع السيليكون. هاي la forme كيفاش تجي، يعيطوا له الحلزون. Mais la pâte اللي جبتها لكم اليوم هايلة. Bon لهنا واش حنحتاجو؟ راح نحتاجو نص رطل تاع مارغرين، انا نستعمل Label. نحتاجو نص كاس زيت، كاس sucre glace، كاس نشا، قل شوية من كاس تاع الحليب غبرة، نص كاس او يهزو كيف كيف الكيسان. لهنا عندي نص كاس noix de coco، عندي مغرف تاع قهوة la levure chimique خميره الحلوى اللي هي نص paquet، كي نديرو مغرف تاع قهوة تجينا نص paquet. نحتاجو لهنا ربع عظمات، زوج نديروهم مجمولين والزوج الاخرين نحيو لهم le jaune d'œuf. تسمى نحتاجو زوج صفار بيض وزوج بيضات مجمولين. Bien sûr نشيحو ب la farine، de préférence نوصيكم البنات les gâteaux اللي نحطوهم في les moules تاع السيليكون نخليو ديما la pâte طرية، و surtout في الصيف، puisque الصيف la margarine حتذوب في يدينا مع السخانه، اذا تبعناها حنشيحوها بزاف وتجينا يابسة. Donc نخدموا بالعقل ونخليوها شوية طرية، حنحطوها في ال moule même تتنفخ même تتحل، حتحكم la forme تاع ال moule ما تروح ما تجي. Bon للحشو البنات راح ندير noix de coco ونعجنها بالحليب المركز. لهنا عندي Nestlé ماشي كراميل، حليب مركز، خليوه هكا كبير، شريوه voilà، شريوه هكا كبير. Bon وين وصلنا؟ Le glaçage انا راح نستعمل chocolat blanc، نشتي نستعمل هاد la marque البنات الوجدان هايلة، ننصحكم بها، شوية غالية صح mais تمدلنا نتيجة رائعة. Voilà نبداو ب la pâte، نبداو ب la margarine. بسم الله. قلنا نص رطل مارغرين، نضيفو فوقو السكر، غربلوه باش يجيكم ساهل من بعدا. Voilà بسم الله. نبداو نخلطو bien الزبدة تاعنا مع السكر. Voilà كيما هكا. دوكا نبداو نضيفو في العظام تاعنا. نكملوا العظمة الاخرى. بعد ما خلطناهم bien دوكا نضيفو نص كاس زيت، ندخلوها بلا عقل في الخليط تاعنا. دركا نضيفو la noix de coco تاعنا ونضيفو الحليب، نزيدو la maïzena تاعنا. بسم الله. Voilà دركا نبداو نشيحو في la pâte. مازالت شوية طرية نزيدو لها، كي تبدا كيما هاك تتلم نعودو نزيدو غير بشوية هكا، normalement يكفي. Une fois تبدا هكا طير la pâte من يدينا نزيدو لها شوية برك ونحبسو. شوفوا كيفاش طرية هكا نبغيوها. دركا واش نديرو؟ نغطيوها بال papier film، نحطوها في ال frigidaire le temps اللي نوجدو الحشو تاعنا. تحكم الزبدة شوية روحها باش نقدروا نفاصونيوها ونجبدوها. دركا نبداو الحشو تاعنا، نحطوا la noix de coco. بسم الله. لهنا راني مدايره واحد 200 غرام تاع noix de coco. دركا نبداو نضيفو بشوية ونخلطو. بسم الله. Voilà كيما راكم تشوفوا لهنا وليت استعملت يدي. à peu près كيما هكا، نبغيوها حاكمه روحها. المهم كي نجيو نفاصونيوها نقدروا. Voilà، نخليوها تزيد تتشرب شوي ونجبدو la pâte تاعنا. Bon، دركا بعد ما بردت la pâte تاعنا، لهنا راني درتها كيما هكا. Il vaut mieux توزنوا البنات، اذا ما قدرتوش توزنوا بالعين برك، des petites boules كيما هكا. لهنا انا مدايره 15 غرام، 15 غرام تاع pâte، ومدايره لهنا 5 غرام تاع noix de coco. نحطها لهنا ونجمل la pâte تاعي بالعقل. بالعقل برك نعدلوها، بسم الله، ونحطو ونابلاتيوها لهنا. نوصيكم ثاني حاجة اخرى، de préférence ما ديروش حبه الكاطو تاعكم قد ال moule، ديروها شوية قل، parce que من بعد مع la levure déjà حتزيد تطلع، نزيدو لها من بعد الشيكولا حتجينا حبه ضخمة. Voilà، مالا de préférence كيما هكا. هاكم تشوفوا قد ماش درتها، ها هي كي قل شوية من le moule تاعي. نزيدو وحده اخرى. قلنا la pâte درتها 15 غرام والحشو درتو 5 غرام، واللي مش متوفر عندها ميزان ما كانش مشكل، بالعين برك او الميزان يفنين شوية. Voilà، نديرو شوية الحشو تاعنا يجي ovale باش ما يجيناش من العجين بزاف ومن العجين بزاف. ها كيما هكا، ونبداو نلمو. Voilà، هذه la deuxième، ونابلاتيو كيما هكا. Normalement واضحة الطريقة كيفاش نخدمو. انا نكملهم باش ما نطولش عليكم ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. عمرت les moules تاعي البنات كيما راكم تشوفوا هكا، سخنت ال four، دوكا ندخلهم باش يطيبوا، ما نحمرهمش بزاف باش ما يجيونيش شايحين. نعاودو نجبدوهم ونتلاقاو ان شاء الله باش نكلاصيوهم. دوكا البنات نوجدوا le glaçage تاعنا. شفتو كي عاد سخون الحال. Voilà، soit تحطوها au bain-marie، soit تحطوها في ال micro-ondes اي تذوب facilement. وشيه بالاكم يقيسها الندى ولا يقيسها الماء. راهو العدو تاع ال chocolat blanc هو الماء، ما تزيدوا لها والو، نذوبوها juste هكا كيما راهي، ni حليب ni زبدة ni ماء، ومن بعد نكلاصيو مع بعضنا كيما هكا. راني ذوبتها bien. دوكا نحكمو le moule تاعنا. نديرو فيه شوية كيما هاك، بس ما عرف ناكله. Voilà، من بعد نحكمو الحبة تاعنا ونحطو ونلضو شوية، نلضو حتى تخرج من فوق كيما هاك. من بعد هذه تتنحى facilement، une fois تشيح مليح تتنحى. نزيدو voilà كيما هكا، طريقه سهلة normalement. Voilà، نضربو كيما هاك باش الحبة تاعنا ما تبقاش من تحت فارغة. Voilà، انا نكمل الحبة تاعي، نكمل le moule، نحطوها في الفريجيدار واحد 5 minutes، لازم تبرد bien باش كي تنحيها تتنحى facilement تعطيك نتيجة مليحة. نكملهم ومن بعد نعاودو نتلاقاو ان شاء الله. بردت الشيكولا تاعي البنات، جبت le moule من الفريجيدار هكا بالعقل. Voilà، هاي الحبة تاعنا، on va essayer نحيوها هاد الحراف. Bien sûr هاد الشيكولا اللي نحيوها يتريكوبيرا. Voilà كيما هكا هاي الحبة تاعنا. نزيدو نحيو حبه. Voilà كي تخليوها تبرد تتنحى لكم facilement. كون تجبدوها وهي ماهيش باردة bien حتفزد. Voilà pour la garniture تقدروا ديروا un brillant alimentaire، تقدروا كش ما تخدموا حوايج بال chocolat blanc ولا تبهيو بيهم. ليا انا حنخليها كيما هكا simple، juste من بعد حنحطها في les caissettes كيما هكا. نكمل نحي الحبة تاعي ونعاودو من بعد نتلاقاو نشوفوهم مع بعضنا. البنات انا اللي هنا قلت ندير لهم des petites perles كيما هكا. نحكمو une pince ولا كيما اللقاط، نهزو وحده كيما هكا ونديروها à peine في ال chocolat blanc هكا، ونجيبو نحطوها وين بغينا. Voilà juste باش تلصق برك كيما هكا. هنا نحطوها هنا كيما هكا، ما نخليوهاش simple خلاص وما نكثروهاش. انا نكمل الحبيبة تاعي ونعاودو نشوفوهم ان شاء الله. Voilà البنات، هاو الكاطو تاعنا تاع اليوم راه واجد، كاطو الحلزون كيما راكم تشوفوها بهيناه بهاد les petites perles كيما نعت لكم قبيل. تغطسوها à peine في الشيكولا وتحطوها وين ما بغيتو. بغيتو ديروا le brillant كيما تحبوا. شوفوا التزيين تقعد حاجة toujours اختيارية، même الشيكولا اللي يحب يبدل ما يدير chocolat blanc يدير chocolat noir ما فيها حتى اشكال، يقعد الكاطو بنين. احنا l'essentiel c'est la recette de base parce que بنينه vraiment عليها عطيتها لكم. الداخل ثاني بدلنا شوية الحشو، درنا noix de coco بالحليب المركز. المهم والله يا البنات كاطو ما شاء الله، j'espère bien انكم تجربوه ان شاء الله يعجبكم. خليوا لي ارائكم في التعليقات، والى الملتقى مع وصفه واحدة اخرى باذن الله. سلام.